من أول انطلاق الثورة السورية ولحد اليوم سمعنا شعارات مشكل ملون، مثل يا لي ثارات السيدة زينب والحسين، أو أشراط يوم القيامة والمعركة المرتقبة بمرج دابق، أو روج آفا وكردستان الكبير. هالضجيج الفكري والمعتقدي طغى وسيطر على أذهان الكثيرين، بس وبالمقابل الأفكار الهامة واللي ممكن نبني عليها ما كان لها وجود وما سمعناها. ليش؟ للأسف بعرف ليش، بس هذا مو موضوعنا اليوم. بما أنه وقع اختيار جمهور منصة مشكات أثناء التصويت على الجمعة الأولى من نيسان على اسم جمعة من أجل الجمهورية، فاخترت أنه يكون موضوعنا لليوم هو جمهورية. بعد 10 سنين من الثورة عم حاول أطرح هالمصطلح، أو بالأصح عم حاول ذكركن بأهمية هيك شي، على مبدأ يعني إنك تتأخر 10 سنين أحسن من إنك ما تصل بحياتك. بالمختصر المفيد خيو، الجمهورية هو نظام حكم بيعتمد على فكرة إنه الجمهور أو الشعب هو اللي بيحكم وهو اللي بيدير الدولة، وهالشي بيتم عن طريق الوسائل الديمقراطية اللي هي الترشح والانتخاب. هلا بينط واحد وبيقول ايه بالله وإشو يعني يابو، من عمرها سوريا جمهورية، شوف لوين وصلنا. آراء كتير مثقفين بتأكد إنه النظام الجمهوري، طبعا الجمهوري النظامي مو تبع نظام البعث، هو الأنسب لدولة مثل سوريا، وخلونا نشوف ليش. أول شي طبعا رح نستبعد أنظمة مثل الملكية والإمارة واللازم منه، بسبب التمييز والتحيز اللي رح يصير ويعمل العائلة أو الطائفة المالكة أبناء للآلهة، والباقي ما هنن غير سواد. يعني من الأخير ما في حدا سوري رح يرضى فيها. بالجمهورية بيكون الجمهور بالمجمل هو مركز النظام وموضع اهتمام الدولة. يعني إذا كنت متعلم مو متعلم، مثقف أو بسيط، ذكر أو أنثى، من حلب أو من رميلان، من دمشق أو من العشارة، من حمص أو من السويدة، من طرطوس أو من الدير، من الجسر، ولك من التنافس الفوقة، أنت الجمهور. قيم الجمهورية والتطبيق الحقيقي إلها تضمن مبدأ تداول السلطة، وبتكفل المساهمة الحقيقية في قرار البلد. شلون؟ الجمهور من خلال مؤسسات الدولة المختلفة اللي يشترط أنها تكون معافاة وسليمة هو اللي ينشئ ويخطط ويحكم ويدير، كل بحسب اختصاصه ومن موقعه بالسلطة. أهم شرط لتنجح الجمهورية إنها تكون مبدأ بحد ذاته، وما يتم ربطها بأي فكر أو دين أو عقيدة أو قومية، لأنها بتتحول لكيان مريض مثل إيران ولا فال يعني. وطبعا ما بيجوز ربطها بشخص واعتباره هو الضامن الوحيد للبلد وسيادة أراضيها، أو هو صمام الأمان بوجه المؤامرات الكونية أو اللي من أكوان أخرى. طبعا نظرة صغيرة على الواقع السوري المأساوي بتكفي لنشوف ليش هالربط خاطئ. هلأ بيجي واحد وبيقول يعني صار لك عم تمدح لي بالجمهورية من أول الفيديو لهلأ، إلى وين بدك توصلنا؟ بدي واصلك عزيزي المشاهد لأنه الجمهورية هي شغلة كتير عظيمة، وقوتها تكمن بقدرتها على التطور والتأقلم. في أمثلة كتيرة بتأكد أنه الأحزاب السياسية اللي بتعتمد بفكرة على دعم مكون واحد من مكونات الشعب رح تخرب مبدأ الجمهورية. ليش؟ لأنه رح تتبنى فكرة المحاصصة وليس الكفاءة العلمية والخبرة في إدارة الدولة. فبتصير تلاقي إنه الشخص اللي درس علاقات دولية مثلا وعمل تجارب وبنى خبرة عملية كافية بيتم رفضه لما بتقدم لوزارة الخارجية مثلا، وبيجي بداله واحد من أهم مؤهلاته إنه عمه أبو مرته هو رئيس الحكومة. طبعا أنا ما عم أحكي أبدا عن جبران باسيل، تشابه كان يعني مصادفة لما أكثر. الجمهورية هي الضامن الوحيد لاستمرار البلد، لأنها تضمن تداول السلطة ووصول الشخص الأحق للسلطة من وجهة نظر الجمهور. لما بيكون في تطبيق حقيقي وليس صوري لمبدأ الجمهورية مع ضمان استقلال القضاء وحرية الصحافة والإعلام،
بيصير فينا أنه نضمن الوصول لأقل مستوى من الفساد الحكومي، لأنه الكل بيصير يحسب حساب أنه في على كتافه رقيب اسمه الصحافة وعتيد اسمه القضاء. بعد كل هالشرح لكلمة جمهورية، بعتقد صار واضح أنه كلمة مثل سوريا الجمهورية بينفهم ضمنها سوريا الآشوريين، سوريا السرياليين، سوريا الأكراد، سوريا الأرمن، سوريا التركمان، وطبعا سوريا العرب، سوريا كل الأديان والطوائف، سوريا اللي بتضمن حقوق الكل. فلما منقول سوريا الجمهورية نقصد سوريا الكل، عن جد الكل.